السلام عليكم، اهلا وسهلا. شخباركم؟ لاباس بخير الحمد لله. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في صحه جيده يا ربي الحبيب. كتعاودوا؟ الحمد لله على كل حال. اليوم رجعت معكم فيديو جديد ورجعت معكم بواحد التيست. البارح واحد الاخت قالت لي عافاك كمل معنا التيست. ان شاء الله باذن الله غادي نكملوا معكم الا جات شي حاجه كما كنقولوا خارجه على الاراده. غير هي كل مره وشنو كما كنقولوا كنبغيو نعملوا الخطر من كل شيء. واخا صراحه انا ملي شبرت هاد السلسله هذه بحال نقولوا مثلا واحد المجموعه المسامحه وصافي الصراحه، يعني اللي ما عندهمش علاقه بيرمي وداكشي، يعني مره كنشارك معكم هيدا شي حاجه. ولكن واخا المهم انا قلت لكم حاسه بكم وثانيه يعني عانيت في هاد المساله هذه وكل شيء. على داكشي ان شاء الله باذن الله غنكمل معكم. انا قلت لكم غير مره الا عملت شي دروس او لا عملت ديك الانواع ديال الفيديوهات، مثلا الكلمات اللي كيتستعملوا بزاف او لا مثلا اللي كيكون فيهم ترامباس تروكوس بزاف، على داكشي يعني ما كنمشيش بالتسلسل عفوا باش نتوما يعني ما تملوش منين يوميا كتلقاو لينا فري التيست. الانسان كيميل الصراحه. مهم على اي ما غاديش نطول عليكم. كنتمنى الى عجبكم الفيديو لايك الفيديو وتعليق مشجع. ودابا انتينا ولا انت اللي كتشوف فيا كنتمنى تبارطاجيو الفيديو على اوسع نطاق في مواقع التواصل الاجتماعي. ودابا يلا نبداو كاملين. مهم كما العاده المساند الرسمي ديالي هنايا انا منزله هنايا. مهم هنا السؤال الاول كيقول لك دا وصلنا للتيست 31. السؤال الاول كيقول لك en una vía urbana es obligatorio realizar las operaciones de carga y descarga. كيقول لك بالنسبه للطريق اللي يعني في وسط البويبلو، يعني ضروري باش تعمل مثلا العمليه ديال الكارغا والديسكارغا، يعني تنزل ثقال وتهز اخر وداكشي، يعني شنو خصك تعمل؟ الجواب هو respetando las disposiciones que dicten las autoridades municipales. يعني خصك مثلا باش تعمل هاد العمليه هاديه، يعني خصك ضروري تحترم المسائل كيف ما كنقولوا اللي كتفرض عليك المونيسيبيوس، يعني البلديات. ماشي مثلا في اي بلاصه تقدر تنزل ولا شي حاجه، نو يعني عندها قوانين ديالها وعندها نورماس ديالها، انت خصك تحترمهم. هنا السؤال الثاني hay que prestar una atención especial a los peatones. كيقول لك خصك تعمل واحد بحال نقولوا يعني ترد البال بزاف بالنسبه للراجلين، يعني كثر مثلا من الطوموبيلات وداكشي الراجلين خصك ترد منهم البال بزاف، يعني تعمل الاحتياط ديالك بزاف. علاش؟ الجواب هو سي. كيقول لك سي porque son especialmente vulnerables a los peligros del tráfico. لانهما يعني كيقول لك فعلا خصك تاخذ منهم احتياط بزاف، لانهما اللي كيكون اكثر عرضه استغفر الله يعني الخطر بالنسبه هكذا، يعني في الطريق وداكشي في المسائل ديال المرور هما اللي كيكونوا يعني البياتونيس اللي كيكونوا اكثر عرضه للخطر. هنا السؤال الثالث el casco debe cambiarse cuando. كيقول لك الكاسكو يعني ديال الموتوسيكليطه وهذه فوقاش خصك تبدلو. الجواب هو سي sufra algún golpe ya que puede haberse dañado. يعني كيقول لك مثلا الا جات فيه شي ضربه، الا كانت شي اكسيدنتي ولا شي حاجه مثلا وجات شي ضربه في الكاسكو، يعني كما كنقولوا وتخسر يا اما تبزع ولا شي حاجه، في ديك المومنتو خصك تبدلو. هنايا 4 dentro de poblado se pueden utilizar los alumbrados de corto o largo alcance alternativamente a intervalos muy cortos. كيقول لك واش مثلا ممكن في وسط البويبلو يعني داخل البويبلو واش مسموح لك انك تستعمل الضوء ديال الكورتا او لا الضوء ديال اللارغا، يعني الضوء اللي كيكون مثلا الضوء الكبير الا كان لنفرض يعني شي حركه قصيره بزاف، يعني غتستعملوا مثلا بالتناوب في واحد المده اللي قصيره بزاف. الجواب هو سي. كيقول لك سي para evitar un posible accidente. حنا كنعرفوا ان اللارغا ممنوعه في وسط البويبلو، ولكن هنايا كيفاش كيقول لك يعني تقدر تستعمل هيدا بالتناوب يا اما الكورتا يا اما اللارغا في واحد الفتره قصيره الا كان مثلا محتمل غيكون شي حادث شي قصيده الله يحفظ، يعني كتشوف مثلا تقدر تكون شي قصيده ولا هادي
يعني كتشعلها بالزربه باش تتاكد. هنايا السؤال الخامس، en poblado cuál es la velocidad máxima permitida para un turismo con remolque. كيقول لك في البويبلو شنو هي السرعه القصوى اللي مسموحه لواحد الطوموبيل عنده الريمولكي. الريمولكي هو اللي كيبان لكم هنايا، غيطلع لكم هنايا في البانطايا، هذاك اللي مشبار في اللور ديال الطوموبيل. الجواب هو سي 50 كيلومتر بور اورا، يعني 50 كيلومتر في الساعه. هنا السؤال السادس، este vehículo está inmovilizado por avería debe advertirlo. كيقول لك بان هاد وسيله النقل، يعني عاوتاني اللي كتبان لكم في الصوره، يعني واقفه بسبب واحد العطل، يعني مخسره، وقع لها شي مشكل ووقفت مخسره. واش خصها يعني تعلم بشي حاجه؟ الجواب هو بي. كيقول لك سي كون تريانغولوس دي بريسينياليزاسيون دي بيليغرو، يعني خص مثلا ملي كتكون شي طوموبيل مخسره ولا شي حاجه وكتوقف، خصك ضروري تعلم بداك المثلث الاحمر اللي كيكون ديال الخطر باش الناس كينتبهوا. هنا 7 si han cambiado sus condiciones físicas y necesita adaptar su vehículo tiene que comunicarlo a la jefatura de tráfico. كيقول لك يعني الا تبدلت مثلا الحاله الجسديه ديالك، يعني واش خصك لنفرض تعلم الخيفاتوره كيف ما كنقولوا باش هما يعني يتخذوا الاحتياطات ديالهم باش يعدلوا شي حاجه مثلا في وسيله النقل. بحال دابا لنفرض الا كان الانسان وقع له شي حادث الله يحفظ، مثلا يعني تثبت له مثلا في شي اعاقه ولا شي حاجه، يعني واش مثلا كتبقى تسوق عادي ماشي مشكل ولا خصك تعلم الخيفاتوره؟ الجواب هو بي. كيقول لك سي ديبو كومونيكارلو بارا كي هايان لا نوتاسيون كي كوريسبوندا، يعني كيقول لك خصك تعلم باش هما يعملوا المسائل ديالهم يعني الضروريه. بحال دابا لنفرض كنعرفوا ان ملي كيكون لنفرض شي واحد عنده شي اعاقه ولا هادي الناحيه ديال الطوموبيل يعني كيكون مثلا عندهم واحد الكارطه، كيكون مهم بزاف ديال المسائل ضروري خص الا كانت شي حاجه تعلم. هنا 8 circulando con lluvia intensa es obligatorio utilizar la luz antiniebla trasera. كيقول لك كتسوق في الشتاء مجهده، واش واجب عليك تستعمل الضوء ديال الضبابه ديال اللور تراسيرا ديال اللور؟ الجواب هو سي نو. كلشي يقدر شي واحد مثلا اللي عارف هيدا الدروس ولا حاجه يدخل يقول ولكن علاش؟ لان المصطلح انتنسا كنستعملوه مني كتكون لنفرض الا كانت الضبابه مثلا، الا كانت الضبابه ونزيدو قدامها انتنسا، هذيك هي هذه كنستعملوا الضوء ديال انتينيبلا تراسيرا. ولكن بالنسبه للشتا خص يكون قدامه موي انتنسا في ديك المومنتو كتقدر تشعل الضوء ديال اللور، اما غير يوبيا انتنسا هذيك لا، يعني ماشي واجب عليك. هنا 9 en esta situación tienen prioridad de paso los animales، يعني اللي كتشوفوا هنايا في الصوره في بانطايا كيقول لك في هذه الحاله الانيماليس يعني هما اللي عندهم حق الاسبقيه. الجواب هو سي. كيقول لك سي porque el vehículo está cambiando de dirección، يعني كيقول لك فعلا انيماليس هما اللي عندهم حق الاسبقيه لان الطوموبيل كيبدل الاتجاه ديالو، يعني ماشي هكذا وغيبدل الاتجاه، بما انه غيبدل الاتجاه فهما اللي كاين في هاد البلاصه خصو يخليه حتى يدوز. هنايا 10 entre la dotación obligatoria que debe llevar un turismo se encuentra un extintor، يعني كيقول لك من المسائل الضروريه اللي خصها ضروري يعني واجب خصها تكون عند واحد التوريسمو. ركزوا مزيان، التوريسمو يعني الطوموبيل كوتشي اللي خصها تكون عنده، واش داخله فيها هذه اللي كتطفي العافيه، يعني خص ضروري تكون عندك في الطوموبيل. الجواب هو نو، يعني كنعرفوا ان ماشي مسائل ضروريه، الا كانت ماشي مشكل ولكن ماشي ضروري. هنا 11 ¿Qué peligro es el más frecuente al usar el teléfono móvil durante la conducción؟ كيقول لك شنو هما يعني بحال نقولوا مثلا يعني الخطر الكبير مثلا اللي كيوقع ملي كتكون نتينا كتستعمل يعني التليفون خلال السياقه. الجواب هو il
el desvío de la trayectoria del vehículo. يعني مثلا كتقدر الله يحفظ مثلا تبدل المسار، يعني المسار ديال الطريق، مثلا انت ماشيه لدانيشان وانت كتشوف التليفون تقدر تخرج على الطريق ولا شي حاجه. هنايا 12 a la vista de la señal tienen preferencia de paso los animales domésticos cuando crucen la calzada. كيقول لك منين تشوف يعني زعما في الشوف هاد السينيال اللي كيبان لكم في الصوره، واش الحيوانات الاليفه يعني هي اللي عندها حق الاسبقيه الا كانت غادي تقطع الطريق. وكنعرفوا ان هاد السينيال هذا ما عنده علاقه بالحيوانات، هاد السينيال هذا كيقصد لك بان اللي ماشي في هاد الطريق هو اللي عنده حق الاسبقيه، يعني اللي ماشي في الطريق اللي غيجيو مثلا هذوك اللي كيبانوا لك الشريطه ستيتوا هكذا وشويه هكذا، يعني كتقصد لك اللي غيجي من هنا ولا من هنا خصو يعطي حق الاسبقيه اللي ماشي في الطريق الرئيسيه. اذا الجواب هو سي نو، يعني ما عندهمش حق الاسبقيه. هنايا 13 الفرينو دي مانو بارا كي سيرفي، يعني بحال كنقولوا حنا الفران ديال اليد اللي كيكون مثلا في الطوموبيل كنطلعوه نيالاش كيصلح. الجواب هو ا para dejar inmovilizado el vehículo cuando estaciono، يعني باش يبقى وسيله النقل واقفه ملي كتباركيها، يعني حنا ملي كنباركيو كنعملوا الفران ديال اليد باش كتبقى يعني هذيك واقفه الطوموبيل واقفه. هنا 14 para preparar carburante como debe actuar، يعني نو para repostar، سمحوا لي para repostar carburante como debe actuar، يعني كيقول لك باش مثلا المهم ملي غادي تمشي تعمر البنزين كاربورانت، يعني هو مثلا البنزين كيفاش شنو خصك تعمل، يعني شنو خصك مثلا كيفاش خصك تتصرف وتعمل. الجواب هو سي parar el motor, apagar las luces, los equipos eléctricos y el móvil، يعني منين تجي نتينا مثلا تعمر مثلا هكذا الغاسولينا كيقول لك ضروري خصك يعني يكون مثلا بعدا الطوموبيل مطفيه الموتور مطفي، وخصك الضواو يكونوا كاملين حتى هما مطفيين، والا كان عندك التليفون يعني قريب وداكشي من الاحسن يكون مطفي. دابا هادشي كله علاش؟ باش زعما الاحتياطات الله يحفظ عنده مثلا يوقع شي حاجه شي انفجار ولا شي حاجه. هنا 15 el sueño y la fatiga como influyen en la conducción، كيقول لك بالنسبه للنعاس والتعب كيفاش يعني مثلا نقولوا يعني كيأثروا على السياقه، اولا كيفاش مثلا كيتسبوا مثلا في شي مسائل خايبه السياقه. الجواب هو ا aumentan la distancia de reacción، يعني شنو كيعملوا المسافه ديال رده الفعل كيرجعوها كبيره، يعني الانسان الا كان فيه النعاس او لا الا كان تعبان هاديك يعني لنفرض الخطر، مثلا انا شفت الخطر، كل ما شفتي مثلا المسافه ديال الرياكسيون هنا انتينا شفتي الخطر وهنا عملتي رده الفعل، ماشي بحال ملي كتكون ما مركزشي وتشوف هنا الخطر وهنا تعمل رده الفعل، يعني تقدر توقع واحد الاكسيدنتي. كنتمنى تكونوا فهمتوني، يعني المسافه ديال الديستانسيا ديال الرياكسيون كتكون كبيره كتعطل. هنايا 16 una gente con una luz roja en movimiento indica، كيقول لك هاد الشرطي اللي كيبان في الصوره بهذا الضوء احمر اللي كيحركوا هيدا شنو المعنى ديالو. الجواب هو سي اوبليغاسيون دي تينيرسي، يعني كيفرض عليك انك توقف. هنا 17 كي انديكا استا سينيال، شنو المعنى د هاد السينيال؟ الجواب هو بي اوبليغا سيركولار ا بيسيكليتاس سولامينتي، يعني ملي كنجبروا هاد السينيال المعنى ديالهم ان مثلا خصهم يسوقوا في داك الاتجاه غير بيسيكليتاس بوحديتهم. هنا 18 كي بويدي فابوريسير لاباريسيون دي فاتيغا البولانتي، يعني كيقول لك شكون اللي يقدر لنفرض يبين التعب هكذا مع البولانتي ومع السياقه وداكشي. الجواب هو بي نو ديسكانسار il tiempo suficiente، يعني ما كترتاحش واحد الوقت الكافي. منين ما كترتاحش واحد الوقت الكافي اكيد كتعب خلال السياقه، يعني ما كتركزش مزيان. هنا 19 cuando se consume alcohol se producen alteraciones en la visión، كيقول لك منين كتستهلك الكحول واش مثلا يعني كتبدل لك كتغير لك يعني الرؤيه مثلا النظره ديالك كيفاش واش كتغير. الجواب هو كيقول لك سي puede aparecer la visión tonel،
كيقول لك يعني دابا هنا عندكم فحال واحد التشبيه، يعني قال لك كترجع لك مثلا الرؤيه فحال اللي مثلا ديك الرؤيه اللي نافرض كتشوف التونيل مني كتدخلو كيبان لك داك الغروقيه هكذا كيبقى، يعني ما كتشوفش الحاجه بوضوح وداكشي الا كنتي طبعا تحت تاثير الكحول. هنا 20 باخو لوس ايفيكتوس دي لا ديبرسيون، كيقول لك تحت تاثير هذيك يعني التاثيرات ديال الاكتئاب. شنو كيوقع الا كون مثلا الا كان الانسان الله يحفظ مريض بالاكتئاب ولا شي حاجه؟ الجواب هو بي، سي بيردي انفورماسيون دي انتورنو، يعني كيفقد ديك المعلومات ولا شي حاجه اللي محيطه به، يعني ما كيبقاش مثلا عنده داك القدره باش يشوف مثلا في الجوانب ديالو كاملين، يشوف مثلا شنو قبلته شنو هنا شنو واقع هنا، يشوف في المرايه، يعني كيفقد ديك القدره هذيك باش يشوف انفورماسيون المعلومات. هنا 21 la obligación de dejar espacio suficiente para permitir el adelantamiento no será aplicable. كيقول لك الوجوب باش تخلي واحد المسافه يعني كافيه باش تقدر لنفرض الا بغى مثلا شي واحد يضوبل ولا هادي، يعني كتضوبل مثلا بامان، فوقاش كتكون يعني ماشي ضروريه ولا ما تعملهاش، فوقاش كتكون انا ماشي ضروري تخلي داك المسافه هكذاك يعني بزاف. الجواب هو بي، donde esté prohibido el adelantamiento، يعني في الوقت اللي كتكون ممنوع انك تاديلانتي، يعني ماشي ضروري تخلي واحد المسافه كبيره باش انت اللي نافري تعمل بعد تقول انا خصني نخرج نضوبل ولا. هنايا 22 esta línea discontinua que indicar، كيقول لك هاد اللينيا اللي كتبان لكم يعني في الصوره متقطعه شنو المعنى ديالها؟ الا لاحظتوا ماشي بحال ديك اللينيا ديسكونتينوا اللي كتكون رقيقه هكذا، هذه شويه غليظه. هنا المعنى ديالها هو اون كاري سبيسيال، يعني ملي كتكون شويه هيداك غليظه كاسي فحال كوادرادا ومتقطعه، المعنى ان داك الشارع هداياك سبيسيال. هنا 23 كي بيكولو تندرا preferencia de paso en un estrechamiento cuando la prioridad no esté expresamente señalizada. كيقول لي عندها مثلا الحق الاسبقيه في واحد الطريق مضيقه استريتشامينتو اللي ما فيهاش سينيال، ما فيهاش مثلا شكون اللي يقدر يدخل الاول شكون اللي يقدر يدخل ولا الاخر، يعني ما كاينش السينيال. هنا الجواب هو بي، el vehículo que haya entrado primero، يعني وسيله النقل اللي دخلت في ديك الاستريتشامينتو في ديك الطريق اللي مضيقه هي الاولى، هذيك هي اللي عندها حق الاسبقيه باش تكمل. هنا 24 los accidentes debidos a distracciones suceden más، كيقول لك يعني الكسايد كيكونوا مثلا بزاف يعني فوقاش كيوقعوا الحوادث بزاف من وقت مثلا في خلال اليوم. الجواب هو سي durante el día y los fines de semana، يعني خلال اليوم durante el día خلال اليوم وفي السبت والحد، يعني فينيس دي سيمانه في الاخر ديال السيمانه هي اللي كيكون فيها الكسايد بزاف. 25 كواندو لا كالثادا استايلادا، يعني كيقول لك ملي تكون الطريق متلجه بحال اللي كتبان في الصوره، يعني فيها الثلج وداكشي ومهم كتكون إلادا كيقولوا. لا الجواب هو بي، شنو كيوقع؟ لا ديستانسيا دي فرينادو اومينتا، يعني المسافه ديال الفرين كتصبح كبيره. لنفرض انا مثلا الا كان خصني نوقف هنا وكنت هنا، يعني غادي نوقف في هاد البلاصه هذه المسافه، ولكن الا كان الثلج غطلب لي مسافه كتار باش نوقف، سينو الا كنت هنا وجيت وقفت غندخل فيه. فهمتوا شنو بغيت نوصل لكم؟ يعني ملي كيكون مثلا الثلج المسافه ديال الفرين كتكون كبيره، يعني خصك تعمل احتياط ديالك. هنايا 26 los agentes de la autoridad de tráfico cuando podrán proceder a la inmovilización de una motocicleta. كيقول لك يعني بالناحيه ديال شرطي المرور، يعني فوقاش يقدر يوقف واحد موتوسيكليتا يوقفوا. الجواب هو cuando su conductor no lleve puesto el casco، يعني ملي يكون السائق ما عاملش الكاسكو في ديك الحاله يقدر يوقفوا. هنا 27 si la luz de semáforo para
Si la luz de semáforo pasa a verde y la gente mantiene el brazo en alto puede pasar. كيقول لك الا كان دابا كتشوفوا ان تما مثلا السيمافورو، كيقول لك الا السيمافورو رجع في الخضر، يعني كنعرفوا السيمافورو في الخضر خصك تزيد، ولكن الشرطي بقى يدو هكذا موقف، يعني كيتسمى خصك توقف، تقدر انتينا تزيد، يعني بويدي باسار. الشرطي كيقول لك وقف والسيمافورو كيقول لك زيد، لمن غادي تتبع انت واش غتقدر تزيد ولا لا؟ الجواب هو بي، كيقول لك نو porque la señal de la gente tiene prioridad respecto a las otras dos señales. كيقول لك بان السينيال ديال الشرطي هو اللي كيكون هو اللي كيسبق على السينياليز ديال السيمافورو ولا ديال الستوب اللي كيبان لكم، يعني خصكم تبقاو واقفين. مهم هنايا السؤال 28 كيقول لك los dos primeros años con permiso cuál es la tasa máxima de alcohol. يعني كيقول لك العامين الاولى ديال البيرمي اللي عندك، يلاه العامين الاولى ديال البيرمي شنو هي النسبه ديال الكحول اللي مسموح لك بها؟ الجواب هو بي، كيقول لك 0.15 ملغراموس ان الايري اسبيرادو ولا 0.30 غراموس ان سانغري. وهذا هو الدرس. مهم كنا شرحناه، اللي باقي ما شافش الدرس غادي تلقاوه تما في القناه. يعني اللي مسموح مثلا من ناحيه كيقولوا له مثلا يعني كيكون باقي نوفيل، باقي ما كملش 2 انيوس، كيسميوه مثلا كوندكتور نوفيل، اذا النسبه ديالو 0.15 في الايري اولا 0.30 في السانغري. هنا السؤال 29 كيقول لك سي بور اكسيدنتي او اوترا ايمرجنسيا اون بوبليك اون فييكولو tiene que ser inmovilizado en una autovía او autopista. كيقول لك يعني بسبب مثلا ديال واحد الكسيده اولا مثلا شي حاجه ديال الطوارئ ديال الامرجنسيا، واحد وسيله النقل يعني كيف ما كنقولوا يعني غتبقى واقفه في اوتوبيستا ولا اوتوبيه بشي سبب، يعني بشي مشكل. شنو يعني خصهم مثلا ديك اللي كيكونوا مثلا راكبين شنو يقدروا يعملوا؟ الجواب هو بي ninguno de los ocupantes del vehículo puede transitar por la calzada. يعني هادوك مثلا اللي كيكونوا راكبين في الطوموبيل ما غاديش يقدروا بحال نقولوا حنايا يتمشاو مثلا على رجلهم ولا صافي يمشيو يكملوا الطريق ديالهم على رجلهم، لان كنعرفوا ان اوتوبيه واوتوبيستا ممنوع ان البياتونيس يتمشاو فيها. هنا السؤال 30 والاخير كيقول لك los peatones donde sufren más accidentes. من ناحيه يعني ديال الاشخاص ديال الراجلين فين مثلا يعني كيوقع لهم الاكسيدنتيس بزاف، الكسايد بزاف. الجواب هو بي ان لاس فياس اورباناس، يعني في هنا داخل البويبلو. كنعرفوا علاش، لان اصلا البياتونيس كيتمشاو بزاف في البويبلو. وصافي هادشي هذا اللي كاين هنا. كنكون ساليت لكم التيست، كنتمنى تكونوا استفدتوا، وغنقول لكم الى فيديو جديد ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء.